السلام عليكم. اليوم جبت لكم موديل زوين جديد، ما غنقولش خفيف حيت فيه شوية ديال الخدمة، ولكن رشيمه زوينة تتجي في الجلالب. هذه الرشمه ديالنا ديال اليوم، هانتوما كما تتشوفوا فيها الحبكة، فيها الدويدات، فيها التوت، فيها السلسلة رقيقه. هذه هي الرشمه ديالنا اليوم، تتمنى انها تعجبكم. هذه درناها هنايا في جهة وحده، هانتوما كما تتشوفوا. بقى يلا بقى ما تحددت، ما بقى يلا تخدم. هذا لكم هذا هو الكم كما تتشوفوا، هو درنا فيها رشيمه وحده خفيفة لكم. انا باقا تنخدم في الكم الاخر. اجي سلم. بسم الله، حنا بدينا. انا تنخدم دابا الكم تندير فيه الحبكة. بسم الله، هذه الطريقة ديال الحبكة تنخدم بها هنا. الطريقة ديال الحبكة راه درناها في عده فيديوهات. بطبيعة الحال هذه هي الطريقة. انا ندير بشوية باش تشوفوا. هانتوما تنشدو هذا الخيط، تندير له بحال هكا، تنخشي تنقلب هكا وتنجر. هانتوما اولا كاين اللي تيدير بحال هكا ويجر. ندير بشوية باش نتوما تشوفوا. هذه هي الطريقة ديال الحبكة هذه. ندير القياس اللي انا باغية وتنجر بحال هكا الخيط، وهذا تنوقف به هنايا، تنجر من الجهة الثانية الخيط هذا اللي زايد. هذه هي الحبكة ديالنا كما تتشوفوا. هذه تنخشي من تحت ونعقد. هذه هي الحبكة. دائما تنجيو نفس الدائرة وتنخدمو الحبكة ديالنا. تنمشيو للجوانب هما الاولين، تنخدمو الجناب هما الاولين، عاد تنبداو نعمرو الوسط. غندير لكم هكا باش تشوفوا الطريقة. هذه هي الطريقة باش نخدموا الحبكة. هذه هي الحبكة ديالنا هانتوما كما تتشوفوا، هي هذه. نتمنى انها تشوفوها وتكون تتبان لكم. ناخذ القياس اللي انا باغية. تنجر هذا تيشد الابره وهذا تنهبط به، وتنجر هذا الخيط. هذه هي الحبكة ديالنا كما تتشوفوا. ها هي. حنا كملنا الدائرة، يعني في الجناب ديال الدائره. دابا غنعمرو هنايا الوسط. هو الوسط ولا تيعمر. كما تشوفوا هي بدات تتعمر، بقينا شوية غادي نكملوها. برضو ديال الحبكة دائما تنجيو النصف ديال الحبكة تنضربو، نجيو النصف الثاني تنخرجو ليكم هنا النصف الاول. تناخدو القياس اللي حنا غنخدمو. نتمنى ان الصوت يكون تيتسمع شوية، عيانه. اجي تعلم. ما عندي انا نخدم بالرده، ما عنديش كي ندير، شوية معذبة، حيت ملي تجي تعقد ولا تجي شوية معذبة. هذيك حنا تنعقدو دائما جوج عقدات باش ما تيتحلكمش الخيط ديالكم. هي كملناها. هذه هي الورده ديالنا، هانتوما كما تشوفوا حنا كملناها. ها هي ديال الحبكة. تنتمنى انها تعجبكم. دابا باقي غادي نكملوا السلسلة والعراش والدويدات. هذا الاول بدينا بالورده هي الاولى، عاد غنخدموا هاد العريشات. كاين اللي فيه الدويدات، كاين اللي فيه التوت، كاين اللي فيه الرباطي. ان شاء الله غنوريكم كلشي في هذا الفيديو. هاد الورده كاملة غنخدموها اليوم ان شاء الله في الفيديو. تنخدمو الدويدات، نخدمو الدويدات حتى هي راه عندنا محطوطة. انا خدمت نص orange ونص بيض. هكا نضغم هنا. هي الدويدات. الحكة وهذه خدمناها برباطين عمرنا بسوت. هادو الدويدات ديالنا ها هما كما تشوفوا، قلت لكم هادي دويدات، هذه الحبكة، هذه السلسلة دقه بدقة. انا غنوريكم الطريقة كيفاش هنايا. وهذه خدمناها بالرباطي، غنعمروها بالتوت، نعمرو هذه بالتوت. نديرو الخيط ديالنا على جوج، ها كيفاش نعقدو، هكا تنعقدو جوج عقدات. تندخلو البرا هكا، تندورو شوية الخيط وتنبداو نديرو العقدة توت ولا العقيدات. انا عندي الخيط دقيق، تندير جوج عقدات، نرجعو نخرجوهم هكا. كنديرو هكا هكا، هكا نستمرو بهاد الطريقة. شفتوا تنمشيو وحده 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 باش ما تيبقالناش داك الفراغ. هكا تنعمرو هكا. بهاد الطريقة أتممنا التوت ديالنا، كملناه نتوما كما تشوفوا. غندور لكم هاي كما جات الحبكة ديالنا هنا، هنايا الورده مخدومة بالرباطي والتوت، وهنايا غادي بالدويدات. هانتوما كما تتشوفوا دابا غنخدموا هذا الرباطيه هنايا بلون اخر، هذا اللون ال orange هكا. نستمروا بالرباطي دقه حدا دقه. بهاد الطريقة. طلعنا الراس. دابا غنبقاو بالعدد التنازلي، يعني غادي نرجعو بطبيعة الحال تنخليو الفراغ الوسط هنايا باش نعمرو التوت. هكا حنا غنساليو الكوزه ديالنا. بهاد الطريقة. ديالنا بالرباطي، غنعمروها باللون الابيض. ناخذ هذا الخيط، شوف كيفاش تجي مزيره منين تيكون لكم مسدود. بطبيعة الحال حنا خدمنا بالخيط مبروم كما كتشوفوا هانتوما، عندي مبروم على جوج. اجي تعلم. نخدمو الدويده اللي هنايا، العرش اللي بالدويدات هنايا مقابل ديالو، غنعمرو هادي بالبيضيه الاولى. هانتوما كما تشوفوا حنا تنعمرو باللون الابيض. نتمنى انكم تكونوا تسمعوا الصوت ديالي. هكا ندير جوج عقدات ونزير. جوج عقدات تنخشي ليها ونخرجها في البلاصة اللي خاوية. نتمنى انكم تستافدوا من هاد الرشمه، رشمه جديدة. الناس اللي باغيين رشيمات، انا تنحاول انني نوفر لكم رشيمات ديال الجليلبات والقفاطن. هانتوما كما تتشوفوا هذه راه جلابه يعني غليظة ديال الشتا اللي مطروزه، يعني في هاد الوقيته ديال البرد العيالات تيبغيو الجلبات هكا سخونين ولاو تيتطرزوا. هذه راه جليبه ديال الشتا وهي مطروزه. هانتوما حنا عمرنا هذه هي الكوزه ديالنا معمره. دابا غنصاوب هاد العرش وغنوريكم السلسلة تبقى في دقه هنايا كيفاش نخدموهم. غنوريكم السلسلة. دابا السلسلة دقه في دقه بحال هادي. انا غنوريكم هذه هي الطريقة. تندخلوا الخيط هنا، ترجعوا للور وتنخرجوا الابره القدام، يعني تيبقى الخيط في الوسط هكا كما تتشوفوا. تندخلوا الخيط هنا، ترجعوا قبل منه، يعني قبل تندخلوا الابره وتنخرجوها من موراه، يعني تيولي داك الخيط في الوسط. هانتوما كما تتشوفوا هكا تنجيو الوسط وتنديروا الابره هكا وتنخرجوها عاوتاني بحال هكا، ترجعوا عاود تنجيو الوسط وتنفوتو هكا وترجعوا بهاد الطريقة. هذه هي السلسلة دقه في دقه اولا السلسلة الرقيقة، هذه هي السلسلة الرقيقة اولا السلسلة دقه دقه هكا بهاد الطريقة. تنستمروا تنكملوا السلسلة ديالنا. نفس الشيء الجهة السلسلة الثانية. وهكا تستمروا بهذه الطريقة. هذه هي النتيجة ديال الورده. هكا تتكون الورده. تستمروا هكا الى تكملوا السلسلات والدويدات والتوت، تجي الورده على هذا الشكل. نتمنى ان الفيديو يعجبكم وشكرا بزاف. اجي تعلم.